خلال 12 شهر. معناتها لازم تفوت العام. تفوت العام à partir d'un an، من 12 شهر. بصفة دوريه. بصفة دوريه. السبب الاولاني هو سبب cause ovulatoire، معناها مشكلة في التبويض. السبب الثاني هي les obstacles ولا c'est une cause mécanique، ال cause mécanique. والثالثة هي l'endométriose، ما يعبر عنه بالفرنسيه سامحني، بطانه الرحم. بطانه الرحم. المهاجر. بمكملات. مكملات des vitamines avec des conseils d'hygiène et mode de vie، يبعد على الدخان، اذا فما consommation d'alcool، اذا فما exposition professionnelle كما حكينا، les pesticides، ال chaleur، نبعدوا عليه afin d'améliorer la qualité. 10% inexpliqué. ما ثم حتى ما فما حتى سبب. بطريقة طبيعيه. طبيعيه، ما ينجمش يجيب بطريقة طبيعيه. وقت نتعداو technique de PMA، المساعدة على الانجاب. l'infertilité لا، هي تاخر la taille، le poids de la femme et bien sûr فماش notion d'obésité، خاطر notion d'obésité هي علامة من علامات تكيس المبيض، l'obésité. الاقلاع على التدخين، اول les conseils الاولانيين، surtout الراجل، نقول الاقلاع عن التدخين. لازم يفهموها الناس كلها. لازم، malheureusement ما يفهموهاش. هذاك علاش انا على الاقل لاولادك باش ما تحرمش روحك.